السلام عليكم. اليوم عندنا ال Redmi A5، 128، 4 في ال RAM. نشوفو ال design ديال التليفون كيفاش داير، الشكل ديالو، ومن بعد ندير واحد المراجعة خفيفة. كما كتشوفوا، هذا هو الهاتف، الشاشة 6.88. كما كتشوفوا هنا، هذا هو التليفون. يعني بالنسبة للظهر ديالو من البلاستيك. الكرتون هنايا كتجي معاه تقريبا الكابل ديال ال charge والراس. كما كتشوفوا، والكابل، وهذا ال câble Type-C. هنا التليفون كيجينا بجوج كاميرات. الكاميرا اللورانية فيها 32 ميجا بيكسل. الكاميرا الأمامية ديال كاميرا السيلفي كتجينا ب 8 ميجا بيكسل، وكتدعم جودة الفيديو 1080 بمعدل 30 إطار في الثانية. أما بالنسبة لل batterie، راه كيجينا ب 5200 أمبير وفيه 15 واط، كيدعم الشحن السريع. هنا بالنسبة للمدخل ديال الشاحن راه فيه Type-C. هنا بلاصة الصناطة، هنا الأزرار ديال الصوت، وهنا كيجينا بزر ديال التشغيل والبصمة ديال اليد، وكيدعم التعرف على الوجه، تقنية التعرف على الوجه. التليفون راه زايدين فيه واحد التقنية ديال الا كنتي خدام به، داك الضوء الازرق اللي كيضر على العينين، راه دايرين فيه واحد الخاصية كتحمي العين من داك الضوء الازرق. وهذا هو اللي كاين الاخوان، هادو هما المميزات اللي فيه. وبالنسبة للثمن، الثمن راه فيه الثمن جد جد مناسب. هذا راه قلنا 128 جيجا، 4 جيجا في ال RAM. بالنسبة للتليفون صراحة راه زوين صراحة. بالنسبة للثمن، الثمن أقل من 1100 درهم. الثمن راه دايرين ليه حتى واحد العرض زوين اللي هو 1040 درهم. مرحبا بكم عند فايز فون، ديما الجودة والرخاء والثمن المناسب.